اليوم جيت نحكي لكم حكاية من حكايتي. يوسف من عائلة جزائرية، ملي كان صغير هو يحلم بالهجرة غير شرعية. كبرت وكبرت معايا الميزيريه، ونهار شعلت لي الشمعة بحلمي المرقع طفاها لي الواقع. حبيت نقرا ظروف المعيشة خرجتني سطالي برا، طلبوني الدولة وليت نوض على الربعه. حبيت نخدم بكوارطي réglo، دفعت dossier وخرجت à huis clos. حبيت نتزوج قالت لي لازم لك الدار، حوست على الدار قوي لازم تكون مزوج، هذا هو القانون المعوج. كاع هادشي اللي صار وقعت قلبي حار، ما تبعش طريق شراب وزطله وتقطع لي الدين. درت ثقة في الله الواحد وطاعة الوالدين، وقطع لي في ديت الكاس كي كتر العارف بين الناس ونساو المعروف. وليت نقابل البحر وبديت نشوف، جاو ليا زوج شايفهم غير بالعين، حكيت لهم حكايتي وبنت لهم مسكين. الاول الحكاية على صحابو اللي وصلوا وعاشوا تما، فرحت بزاف وارتحت وراحت لي الغمة. والثاني ضمني قال لي ما تحكيش، دير فيا الثقة نديك لفالونس، انا تما تخلي ال confiance. مشاو ليام وبعث لي message، وجد روحك غدوه ال départ. رفدت الدراهم وديسيديت نسمح في الدار ونخلي خوتي صغار، ان شاء الله نوصل نرفد بالراس ونخرجهم من هاد ال cauchemar. طلع النهار وطاح الليل، مريح نستنى ونصبر في روحي ونقول يا حليل، انا عبد كيما كاع العباد، كرهت من هاد البلاد، الحراقه قلبت والخوف زاد. في هاد الخلوطه ما تغيض غير الميمه اللي ولدت سهرت وربات، ان شاء الله ربي يقدرني وتشوف وليدها فرحان بولادو. هاد الحراق ماشي اسم برك كيما راكم ظانين، لازم تشوفوا السبه اللي خلاته يلحق باش يخير ما بين الحياة والموت. سقموا له حياته يعيش هاني في بلادو، خير من حكاية البحر وعذابو. هذه حكايتي، ان شاء الله ما تكونش عجبتكم. يوسف DZ message كاسبا. انا حبيت نوجه رسالة لهاد الحراقين هادو، نقول لهم باللي انايا راني واحد منكم، انا جوزت واش جوزتو، انا نحكي على نفسي، مات الاب تاعي في عمري 7 سنوات، بعت برا، حبست القراية تاعي، عانيت بزاف، راني نسكن في القصبة دوكا، في ما ماشي في بيت، ما في حاله لا يرثى لها. هاد الحاجة هادي كاع ما خلاتنيش نحرق. علاش؟ الحاجة الاولانية لازم نشوفوا الدين تاعنا واش قالنا، ماشي سهلة تحرق وتموت في البحر. وحاجه ثانية شوفوا وجه والديكم اللي ربوكم، اللي تعبوا عليكم، اللي شقاو عليكم، كيفاش حتخلي لها قلبها هذه؟ معليش نقول وصلت، راك وصلت تما، راك لحقت، ولو كان ما توصلش. وان شاء الله الرسالة هذه تكون ابلغ وتكون وصلت للحراق، وباذن الله تنقص الحرقة هذه.